السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صبحكم الله بالخير جميعا. الناس اليوم يا أخواني محتاجين شيء يغير النفسية عندهم، ودهم ينبسطون، ودهم يستنسون، شيء يعني يغير المزاج عندهم، وغافلين عن أعظم شيء يغير المزاج ويغير النفسية ويشرح الصدر ويهدي البال، وهو ذكر الله. اذكروا هذه الوصفة لبناتكم، لأولادكم، لزوجاتكم، أخواتكم، أخوانكم، زملائكم. ذكر الله سبحانه وتعالى يغير النفسية يا أخواني، ذكر الله يهدي البال، يطمئن القلب. قال الله جل وعلا: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فاحرصوا على ذكر الله سبحانه وتعالى دائما بالليل والنهار، وشوفوا كيف تتغير حياتكم للأفضل. هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم. قالت عائشة رضي الله عنها: كان النبي عليه الصلاة والسلام يذكر الله على كل أحيانه. وقالت رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم أشرح الناس صدرا. وفقكم الله.